حاليا بالشطره، هاي الساعة هذيك الشطره كلها وقفت عند جماعة الشطره، ذول الابطال الزلم. الشطره هاي لا صهاريج تعبر ولا، بس سيارات المدنية جاي تعبر، انسيابيه واضحة. شوفون شلون انسيابيه واضحة، بس الشيء التابع للحكومة ما جاي يعبر، اي شيء يتبع للحكومة ما جاي نعبره، بس اي شيء الغير حكومة جاي يعبر، ما في اشكال فيه. شوفوا الانسيابيه واضحة، الشارع مفتوح، والشطر حاليا شارع مفتوح، لا تقول مسدود ولا هاي، بس جماعة الصهاريج او شيء الحكومة هذا تابع الحكومة. هذا ولد من الموصل حسب ما قوله.